يعني ايه اصلا فلسفه او نظريه سياسيه؟ بص، الفلسفه السياسيه دي مجموعه اسئله بنحاول احنا نجاوب عليها، بعد كده نعرف نحدد شكل الدوله وهدفها ونظام الحكم وشكل الاقتصاد، وكل دول هيكونوا عاملين ازاي. ممكن نعتبرها القلب بتاع المشهد السياسي. بعد القلب ده بيجي دور العلوم التانية عشان يترسم بقية المشهد، علوم سياسية واجتماعية وتاريخ وثقافة على حسب كل شعب. يعني ممكن نقول كده إنها أساس وأصل أي سياسة بنشوفها. إيه؟ هبسطها لك. تعرف كارل ماركس؟ إيه ماركس؟ مش ده بتاع الاتحاد السوفيتي؟ أنت شكلك ملحد وهتفضل تقول لي شيوعية وبتاع. ده شيوعي يا فندم. إيه؟ صدقني، شيوعي يبث وينفث. ينفث؟ بيرغي يا ساري وبيكلم التلاميذ في مواضيع خارج نطاق مادته. مواضيع زي ايه؟ الاستهلاك والقيمة والكلام الأحمر ده. يا نهار اسود. خد بس بالهداهو. اولا كارل ماركس مش بتاع الاتحاد السوفيتي، ده اصلا الماني وعاش فتره كبيره من حياته في انجلترا، وكان بيتكلم ويحلل اكتر على الوضع في انجلترا. يعني وبعدين ماركس وفلاسفه غيره زي انجلز وسان سيمون وفورير وغيرهم كتير كانوا بيجاوبوا على شويه اسئله حوالين الاقتصاد ودور الدوله والثروه وصراع الطبقات وادوات الانتاج، وبيحاولوا يلاقوا اجابات ويرفضوا الاجابات اللي قبلهم. كل ده كان قبل ما يبقى في حاجه اسمها الاتحاد السوفيتي اصلا. بعد كده بيجي ناس تحاول تطبق فكر كارل ماركس. يعني بعد سنين من موت ماركس، الكتابات والتحليلات بتاعته وبتاعت الناس التانيين كانت هي البوصلة اللي ساعدت الدول عشان تحدد لها شكل معين، وسابت بقى للسياسيين والتاريخيين ورجال الدولة التفاصيل يعملوها على مقاسهم بناء على العلوم السياسية والاقتصادية وتاريخ وثقافة كل بلد. وبغض النظر بقى إذا كنت أنت شايف الشيوعية والاشتراكية صح أو لا، أو شايف إن الاتحاد السوفيتي والصين طبقوا فكر ماركس صح أو مش قوي، يعني بغض النظر عن كل ده، بس الأفكار بتاعت ماركس والفلاسفة التانيين دول كانت البوصلة اللي وجهتهم لناحية معينة واتبنى عليها كل ده. مثال كمان عشان ما تفتكرش ان الفلسفه والنظريه السياسيه عباره عن شيوعيه واشتراكيه وبس، عندك مثلا انجلترا والمانيا وفرنسا حاليا في الداخل هم تقريبا قايمين على نفس الفلسفه السياسيه، كانها عربيه من ماركات مختلفه بس نفس اسلوب السواقه ونفس فكره العمل الموتور، مع ان انجلترا عندها ملك ورئيس وزراء، والمانيا عندها مستشار ورئيس، وفرنسا عندهم رئيس ورئيس وزراء. ده رئاسي وده فيدرالي وده ملكي. دي اختلافات بتكون بسبب اختلاف ثقافه وتاريخ كل شعب، لكن تقريبا كلهم جوه البلد بيتبنوا نفس الفلسفة السياسية. بس هنسيبك انت بقى تتخيل الفلسفة السياسية لحكامنا العرب اللي ماشيين بيها من المحيط للخليج، الحلو فيهم والوحش، اللي انت بتحبه واللي انت بتكرهه. يعني في الآخر الفلسفة السياسية بتطرح أسئلة بالظبط كده زي مين مثلا المفروض يحكم الدولة. في ناس تجاوب تقول إن الرعاع ما ينفعوش يقرروا الكلام ده، وفي ناس تانية تشوفها بمنظور ديني وتقول لك أهل الحل والعقد، وناس غيرهم يقول لك الشعب كله لازم يختار. انت بقى لازم تعرف عيوب ومميزات كل إجابة، حتى لو هتختار إجابة معينة عشان تعرف هترفض التانية ليه. هو ده اللي احنا هنعمله مع أسئلة وإجابات كتير. أسئلة وإجابات؟ طب احنا مالنا يا عم بالكلام ده؟ تخيل كده انت تايه في الصحراء، لازم تمسك لك بوصلة تعرف بيها الاتجاهات الأساسية الأول، حتى لو مش ناوي تتحرك دلوقتي أو تغير اتجاهك، بس لازم تعرف الشمال من الجنوب، لازم تعرف قلب السياسة ده ماشي إزاي عشان على الأقل نعرف نطلع من الورطة اللي احنا فيها دلوقتي. لازم نعرف الاتجاهات الأول ونعرف انت عايز تروح فين قبل ما تفكر في التفاصيل وهتركب ايه وامتى عشان تروح المكان اللي انت عايزه. حتى لو بتحاول تقنع اي حد ان مفيش فايده وجو المؤامرات ده، يعني تبقى تستعين بحد بيفكر شويه، يعني فيلسوف انجليزي ولا فرنساوي بيفهم ويقنعك بدل اللي بيطل علينا كل شويه الايام دي في التلفزيون. رصد الاجهزه الامنيه اجتماعا لعناصر من المخابرات التركيه مع البريطانيه والحرس الثوري الايراني في مدينه خان يونس بقطاع غزه من اجل محاوله اسقاط مصر ونشر الفوضى من خلال تدريب حرس الثوري الايراني والمخابرات التركيه والبريطانيه لعناصر داعش وحماس والجيش الاسلامي، وايضا كمان معهم حزب الله كمان. بص، لو كلمة الفلسفة السياسية والنظرية السياسية مش عاجباك وتقيلة على قلبك زي ما هي تقيلة على قلبي، ما تيجي نشوف لها اسم تاني. في ناس بتقول الفلسفة السياسية ده تاريخ السياسة، وناس تانية بتقول إن هي ما يجب أن يكون. فكك من كل ده وتعالى نسميها إحنا اسم يمشي معانا هنا نفهمه، الناس في الشارع تفهمه، وأنا وإنت نعرف نفهمه. خلينا نقول عليها أم السياسة.